اخوان هيا زاي سلموا بسرعة. حجي اللي واقف حرك قدام كذا. حجي هيا يا اخوان اللي واقف الخلف يا زاير يا حجي حرك قدام. هيا يا سيد لا توقف. هيا يا اخوان هيا يا زاير لا توقف. يا اخوان يا زايد حرك يا شيخ. قدم يا زايد قدم يا زايد. يا زايد امشي بارك الله فيك. امشي يا زايد بارك الله فيك. امشي يا شيخ. يا زايد امشي بارك الله فيك. امشي يا شيخ.